سلام حبيباتي، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. شوفوا البنات، جيتكم بهذه la robe اللي بزاف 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 راكم تحوسوا عليها. راهي 100 mille، بقاو منها حبات صغار، يعني غير جبنا غير دخلت داو نصهم، يعني بقات منهم حبات قلال. هم les couleurs تاعهم كيفاش يجوا دايرين البنات. ناكد لكم على ال tissu، ال tissu يجي بزاف شباب، سواء فيهم ولا في القصيره. عندنا القصيرة تاعها البنات، فهمتوني؟ عندنا في هذه وعندنا في القصيرة تاعها. هذا التريكو البنات اللي بزاف شباب تاني راهو يدير 100,000. هذه البنات، هذه la robe اللي الغنية عن التعريف، كيفاش تلبس في المانكا تاعها. هذيك la robe بزاف شابه، راهي 100 mille البنات، راهي دير 100,000 برك البنات. surtout ال tissu تاعها، ال tissu تاعها ما تخافوش، جاي من هذاك الحنين اللي يتجعد، فهمتوا البنات؟ ما تخافوش. عندنا هذه la robe تاع بال nuisette تاعها دارت 80 mille. La robe بيها بال peignoir تاعها دير 80,000. عندنا هذه دير 70,000، توصيل كل وين.